السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم معنا في هذا ال mini vlog. تابعوا معنا هذا ال mini vlog. كيف ما كتشوفوا هذا الدجاج هذا اللي هنايا ماشي ديالي، هذا ديال السيد اللي انا خدام مع شيفور JCB، تفهمنا. هذا ديال السيد اللي خدام معاه شيفور، انا الخدمة ديالي هي chauffeur JCB. والدجاج هذا راه كنتولع فيه، عنده هنا الخليط، عنده خليط ديال ال Sussex، خليط ديال الفيومي، عنده الفيومي، عنده البلدي، عنده براهما، عنده بيبي، عنده الطاوس، عنده الحجل. المهم تابعوا معنا هاد mini vlog تشوفوا شنو عنده هنايا. هانتوما الاخوان، اللهم بارك. هانتوما شتي راه ديرها خليط بحال هكايا، تجيب شوية الفيومي، شوية البيبي، شوية الحجل، البراهما. راه واحد الخليط ديال البراهما، راه هو واحد جوج ديال البراهما اصل راهم على برا. هذا هي خليط ديال ال Sussex، ها هي هذيك عاوتاني مع من خليط. هذيك الدجاج راه هو عاوتاني هذاك، هادي هي الحريري اصل مخلطه. كاين الانواع هنايا، كاين حتى الدندراوي راه كاين هنايا، راه مخلطين. كاين واحد الاتجاه لهيه عاوتاني راه كاين الدجاج، وما ما صورتوش، جالسين الدراري تما ما بغيتش نصور حداهم. هذا هي خالد ديال الفيومي اولا فيومي حر، هادي كاينه شي 15 وحده ديال الفيومي حر، وشي الاخر خليط هنايا. اللهم بارك، الله يسخر الجميع اللي بغى يتوكل على الله ويدير شي مشاريع بحال هذا. لكن هاد الدجاج اللي كتشوفو نتوما هنا راه ما مهليش، ما عندوش الشروط ديال خصو كور الاخوان يكون سخون، خصو الماكلة، الماء يكون نقي. شوف الماء كي دايرة، شتي الماء كيبقى عندهم ديما تا كيخزز. كاين اللي الدجاج، كاين اللي كيبزق فيه، كاين اللي بزاف د الحوايج. الماء خصو يتبدل كل نهار، ماكله نقية، لا بغيتي البيض ديالو. وهادشي اللي كاين الاخوان، بغينا نولعكم في هاد ال mini vlog هذا، والسلام عليكم.